السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، والله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي. اليوم كما كتشوفوا فيديو جديد، وغادي ندير اليوم الكسكسو. غادي نصوب ان شاء الله اليوم كسكسو، وعندي المهم شوية ديال اللحم، داك شوية اللحم غير بالنسبة لي، غير انا الزوج ديالي، يعني بنتي ما كتاكلش كسكسو، كتاكل شي شوية صافي، يعني ما عندهاش معاه بزاف. وغادي نقطع هنايا جوج بصيلات كما كتشوفوا، وهانتوما معايا. وهنا البنات درت جوج مطيشات كبار محكوكين، حكيتهم ودرتهم تما. درت واحد القبيطه ديال الربيع. بالنسبة للعطريه درت الملحة، ودرت معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، وضامه ديال السمن. ولا ما انا ما كانش عندي السمن، درت غير الضامه، وانتم لكم الاختيار. ودرت كلشي فوق البوطه كيتقلى. وهنا البنات خديت نص كيلو ديال السميده، ديك السميده الغليظة اللي كتكون مفتوله، وغادي ندير لها شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت، وغادي نخوي عليها داك الكاس كبير ديال الماء، وغادي نخليها البنات حتى تشرب داك الماء مزيان، يعني ما تخافوش منها، غير ديروا لها الماء وغنخليها حتى تنشف مزيان مزيان، وعاد غادي نديرها ان شاء الله تفور. المهم هانتوما معايا. وهنا البنات هانتوما كتشوفوا منين نشفات ليا مزيان سميده، وغادي نديرها تفور ان شاء الله، وانتم معايا. المهم هنا البنات منين غلات ليا الطنجره مزيان، دابا غادي ندير الخضرة. وغادي نصب ان شاء الله ندير الكسكسو. بالنسبة للخضره، هنا راه عندي اللفت وعندي خيزو وعندي القرعة حمراء وعندي les choux، يعني الكرم. هادشي هما الخضرة اللي كندير انا، ما كنكثرش خضرة بزاف. بالنسبة للزوج ديالي ما كيبغيش القرعة خضرة، وحتى انا كنكتفي غير بهاد الخضيره هادي، صافي على قد الحال. المهم انتم معايا حتى الاخر وغادي تشوفوا ان شاء الله. المهم غادي ندير الخضيره طيب وانتم معايا. المهم البنات، انا رجعت معاكم. هذه التفويره الثانيه، الاولى نسيت ما صورتهاش لكم. المهم البنات، هذه التفويره الثانية. غادي نرش واحد شوية الماء. بالنسبة للتفويره الاولى راني درت لها كاس عاود ديال الماء وخليتها حتى نشفات مزيان وشربت داك الماء، عاد درتها كتفور. ودابا هذه تفويره ثانية وغادي ندير لها غير شي شوية ديال الماء، ماشي بزاف. هانتوما راه درت غير ربع كاس. وذوقوا الملحة الا كانت مسوسه. راني نسيت ما صورتش لكم البنات، راني درت الخضرة قبيلة، درت الخضرة وباقي لي القرعة خضرة، انا غادي نلوحها دابا وصافي، ونخليوه حتى يطيب مزيان. التفويره الثانية هي هذه، دابا غادي ندير الثالثة، غنخليها تشرب مزيان. وغادي نرجع معكم ان شاء الله. المهم البنات، كما كتشوفوا المريقه كيفاش كتجي، ما كنديرش مرقه بزاف باش كتجيني مقلية. الفلفله حارة لا بد منها. هانتوما كتشوفوا وصافي البنات. انا راني لحت قدامكم القرعة، ودابا ها هي السميده بدات كتنشف، خاصها تشرب داك الماء مزيان وتولي ناشفة حتى تنشف مزيان. عاد غندهنها شوية بالزيت وغادي نديرها طيب. مازال خصها تنشف، شفتوا خصها مازال تنشف مزيان، وغنرجع معكم ان شاء الله. بنات نسيت ما وريتكمش هذه التفويره الاخرى، كندير واحد جوج مطيشات محكوكين كنلوحهم مع المرقه حتى التفويره حتى دابا التفويره الاخرى، باش كتجينا المرقه عاقده شوية وثقيله، ما كتجيش غير الماء. المهم البنات، ها الكسكسو طاب. ندير واحد المعلقة ديال الزبدة، كتجي زوينة زوينة في السميده، كتخليها رطبه وواحد اللذة كتعطي فيها زوينة، هي جربوها. بالنسبة للفطور انا غادي كناكل حتى انت ما عندكش معايا بزاف، يعني تاكل غير شوية صافي، يعني غير انا والزوج ديالي، اما بناتي ما عندهمش معاك كسكسو. شوفوا البنات، المذاق اللي فيه غزال. المرقه شوف كتجي خاطره زوينة. المهم البنات، ها الكسعه ديال الكسكسو ديالنا، كنتمنى تعجبكم الطريقة اللي درت ديال الكسكسو وتجربوها ان شاء الله. وجمعه مباركة عليكم كاملين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.